ورحمة الله تعالى وبركاته. دابا ان شاء الله غادي نبداو الخياطة ديال البياسه. هانتوما تشوفوا دابا راه غنحطوا ال col على التبطين. ضربنا ال couture الاولى على التبطين، دابا غادي ندير ال couture الاولى بعد. في القناة كندورو ندير واحد الكرانه صغيرة باش الثوق ما يجيش مبوق، وكنقلبوا ال col ديالنا على هاد الشكله هادي. شفتوا كيفاش كيجي بحال هكا. كنعاودو couture فوق من هذاك ملي قلبوه، كنعاودو فوق منه couture باش يثبت شوية. حاولوا تجبدوا القناة مزيان. راه كنثبتوا حتى هاد القناة هذا باش كيجيونا ساهلين، نبغيو نديرو المونتاج كيجيو ساهلين. ها هو شفتوه، ها هو واحد الخيط من هنا ها هو شفتوه، ها هو كيجي بحال هكا. دابا غنركبوا الدونتيل. شوف كيفاش غادي نديروا الدونتيل. كنشدو البياسه على جوج، كنطراسيوها بعدا باش كيجي مقاد. ها نتوما كنطراسيو البياسه من هنا. شحال اللي بغيتي؟ شحال ناخذوا نشوفوا 30. نديرو 30 35 مزيانه حتى هي مزيانه. صافي نديرو الجهد 35 سنتيم تقريبا ديال الطول. شوفوا واش 35 هذيك بعدا نهضروا. ها هي 35 جات هنا. ها هي الشيا، ها هما هي العبار ديالها. نبداو ان شاء الله على بركة الله. ها هو الدونتيل اللي اختارينا. شوفوا الدونتيل، هذا هو الدونتيل اللي غادي نركبو. خديت 2 متر مزيانه. صافي مزيان. شوفوا الطريقة، كنحطو على الحرف، كنحطو كنخلي واحد شوية وكنحطوه واحد نص سنتيم تقريبا على الثوب وكنحطوه. شوف شوف، وفي القناة كندورو. ها انت ها الفتحة ولا ما تخليش داك نص سنتيم، وفي الفتحة ما تخليش داك نص سنتيم، تخليه في ال col، في الفتحة لا. ها هي 35 سنتيم وصلنا عندها. دابا غندورو. ندورو بحال هكا هنا نقادو باش يجي الثوب مقاد. هنا كندير الحاشية على الحاشية باش كتجي بحال هكا. شفتو؟ ما الحاشية ما تنخليوش هذاك، كتجي راكبه الحاشية على الحاشية. في القنت عاوتاني كندورو كالعادة. باش كيجي مفيني وكيجي زوين. كنقطعو ملي نكملو كنقطعو. ها هو شفتوا كيفاش جا، ها هو بحال هكا. دابا غادي نعاودو الخياطة الثانية. ردوا البال، شوفوا. شوفوا الطريقة كيفاش كتخدم. كنديرو القنت، كنثبتو القنت وكنعرفو. القناة كدوري دائما. ندورو ثاني القنت الاخر، نثبتوه ونرجعو بلا rythme صافي، وندورو على ال col ديالنا. صافي ها هو بسم الله ما شاء الله، جا زوين، جا هذاك في ال repassage راه غادي يجي مزيان. دابا ان شاء الله غادي نبداو المونتاج، بقى غير المونتاج دابا ان شاء الله، حيت ال col هو اللي فيها شوية صافي، ما شي الاخر كلشي ساهل. غنلصقوا الكتيفات. هانتوما شوفوا الطريقة كيفاش كنخدموا، وردوا البال على طريقه مزيانه هذه. شوف ها هي لصقات الكتاف دابا. شوفوا كيفاش غدير باش تفيني الظهر. خدي المقص، راه لك مقص الزين، ويلي تحشمينا قدام الناس كيتفرجوا فينا، انت تقطعي بيدك. شرينا لك مقص ب5 دراهم، شريت مقص ب5 دراهم، الدريات كتفنى علينا هادي. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درتي بخير هانيه؟ بخير الله هذا قلت ندخل نسوق كي ولا بخير، دايرة الصحة ماشي مزيان، بخير الحمد لله. ربي يخليك اختي، الله يحفظك ليا. دخلت واحد الكليانه وحيدت الصوت. المهم راه السيدة راه كتلصق في parementure ديال الظهر، هي لصقات الكتاف ولصقات ال parementure ديال الظهر صافي، وكتقلبها كتجيب طريقه ساهله مفينيه مزيان. نتوما كتشوفوا كلشي صافي، وكتجي الامور عادية. كنكرانيو وكنقطعو، كنكرانيو وكنقلبوا البياسه صافي. كدوز واحد la couture عاوتاني، واحد الخياطة تما كدوز على الحرف ديال عبر الصباط على ال col صافي، وها هو على الظهر، على ظهر ال col صافي، البياسه هي واجدة. كتبقى واحد ال couture كتلصق ال parementure مع الظهر من التحت صافي، ونلصقوا الكميمات ونديروا المونتاج ديالنا و l'ourlet والبياسه ناضيه. دابا درنا لصقنا ال col ولصقنا الكمام ودرنا المونتاج. دابا ان شاء الله اخر حاجة هي l'ourlet صافي. البياسه ديالنا واجدة باذن الله. غنشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش طلعات. اذا الشكل النهائي للبياسه ديالنا هو هذا كيف كتشوفوا، جات ما شاء الله غزاله وزوينه. مازال غنزيد واحد البابيون تمايا في ال col والكميمات كيف كتشوفوا. مشى لنا التسجيل ديال كيفاش لصقنا الكميم، مشى ما عرفتوش كيفاش تتمحى الدريات. المهم البياسه ديالنا هي هذه، جات غزاله ما شاء الله. دابا ان شاء الله غنفينيها ونروباسيها ونشوفوا الشكل النهائي ديالها. لكن الشكل النهائي للبياسه ديالنا هو هذا كيف كتشوفوا، تجي ما شاء الله غزاله، كميمات. درنا لهاد الوريده هنايا تجي واعرة. اذا الى عجبكم محتوى الفيديو ديال اليوم، ما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء والاحباب ديالكم. الى فيديو قادم باذن الله، مع السلامه.